بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين، ثم أما بعد. فهذه حلقة جديدة عنوانها حديث السنة المشرفة عن الزوجة الصالحة، مما يدل على عظم منزلة الزوجة المطيعة لزوجها والمطيعة لربها، أن السنة الشريفة جعلتها كالكنز الثمين. عن ثوبان رضي الله عنه قال: لما نزلت والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم، قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره، فقال بعض أصحابه: أنزلت في الذهب، اللي هي الآية دي، أنزلت في الذهب والفضة، لو علمنا أي المال خير فنتخذه، يعني نتخذه كنزا. فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: أفضله لسان ذاكر وقلب شاكر وزوجة مؤمنة تعينه على إيمانه. هذا الحديث عند الإمام الترمذي وحسنه، وعند الإمام ابن ماجه، فهو من الأحاديث الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وفيه يتبين لنا أن من الكنوز العظيمة التي توجد عند الناس اللسان الذاكر والقلب الشاكر والزوجة المؤمنة التي تعين المؤمن على إيمانه. تعال إلى شيء جديد، وهو أن المرأة الصالحة بمنزلة نصف الدين. الزوجة الصالحة بمنزلة نصف الدين. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من رزقه الله امرأة صالحة فقد أعانه على شطر دينه، فليتقي الله في شطر الباقي. الحديث عند الطبراني في الأوسط، وعند الحاكم، وعند البيهقي، وهو من الأحاديث الثابتة عن الرسول صلى الله عليه وسلم. طبعا البيهقي رواه في شعب الإيمان. صاحب فتح فيض القدير يعلق على كلمة شطر الدين، فقد أعانه على شطر الدين، يعني المرأة أو الزواج نصف الدين. يقول رحمه الله تعالى صاحب فيض القدير: شطر الدين، لأن أعظم البلاء القادح في الدين شهوة البطن وشهوة الفرج. أعظم بلاء يقدح في الإنسان، نسأل الله العافية، شهوة البطن وشهوة الفرج. وبالمرأة الصالحة تحصل العفة عن الزنا، وهو الشطر الأول. ماذا يتبقى؟ يتبقى الشطر الثاني، وهو شهوة البطن. قال: فأوصاه بالتقوى لتكتمل ديانته وتحصل استقامته. يبقى هنا كأن النبي صلى الله عليه وسلم يبين لنا أن المرأة الصالحة نصف الدين. وده اللي يقوله بعض المصريين عندنا، ويقول كثير من الناس: الزواج نصف الدين. ده مأخوذ من ذلك الحديث الصحيح. تعال بعد ذلك إلى شيء آخر مما يدل على منزلة الزوجة الصالحة، وهو أن المرأة الصالحة من أسباب السعادة. ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من السعادة، ثلاث حاجات من السعادة. ما هي؟ قال: المرأة الصالحة تراها تعجبك وتغيب عنها فتأمن على نفسها ومالك. يبقى الشيء الأول وهو الشاهد: المرأة الصالحة تراها تعجبك، يبقى منظرها كويس، وهذا أمر معروف لدى النساء. وتتزين لزوجها، وهذا أمر يعني محمود عند المرأة. وقد ورد في السنة، وسوف نتحدث عنه بعد ذلك. وتغيب عنها، إذا غاب عنها زوجها يأمن على نفسها وعلى ماله. ده الشيء الأول، وهو يخص الزوجة الصالحة. والشيء الثاني قال: والدابة تكون وطيئة فتلحقك بأصحابك. الدابة يصدق على أي حاجة يركبها الإنسان، السيارة وكذا وكذا، أن تكون يعني جعلها الله تعالى مطيعة إن كانت دابة من الحيوانات، وأن تكون مباركة إن كانت دابة من السيارات أو كذا أو كذا. وهذا معروف لدى الناس الذين يركبون أمثال هذه الأشياء. والشيء الثالث قال: والدار تكون واسعة كثيرة المرافق. يبقى ثلاث حاجات دي، وربما تكون عند كثير من الناس، وخاصة المرأة الصالحة، تعتبر من أسباب السعادة. تعال بعد ذلك إلى شيء آخر مما يدل على منزلة الزوجة الصالحة. ما هو؟ المرأة المطيعة لزوجها من نساء الجنة. كيف ذلك؟ عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم برجالكم في الجنة؟ الرجال الذين هم من أهل الجنة. قلنا: بلى يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: النبي في الجنة، والصديق في الجنة،
والرجل يزور أخاه في ناحية مصر لا يزوره إلا لله في الجنة. يبقى النبي والصديق والرجل الذي يزور أخاه في الله سبحانه وتعالى، كل هؤلاء من أهل الجنة، كما أخبر بذلك سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. ثم قال وهو الشاهد في الحديث: ألا أخبركم بنسائكم في الجنة؟ قلنا بلى يا رسول الله. قال: ودود ولود، إذا غضبت أو أسيء إليها أو غضب زوجها قالت: هذه يدي في يدك لا أكتحل بغمض حتى ترضى. وطبعا الشاهد هو الفقرة الأخيرة: ألا أخبركم بنسائكم ودود ولود، يعني تتودد لزوجها، وهي أم الأولاد. والشاهد ليس في هذه الفقرة فقط، وإنما في الذي يأتي بعد ذلك: إذا غضبت أو أسيء إليها، يعني لما تغضب أو يساء إليها، أو غضب زوجها قالت، مش تعاند، لا، قالت: هذه يدي في يدك لا أكتحل بغمض حتى ترضى، يعني تحاول جاهدة أن ترضي زوجها. كل زوجة على هذا الحال وهي مطيعة لربها سبحانه وتعالى في أداء الفرائض فهي من نساء الجنة، وهذه بشرى لكل الزوجات الصالحات التي يحرصن على إرضاء على إرضاء أزواجهن، فإنهن جميعا من أهل الجنة. ونختم بهذا الأمر، وهو المرأة التي تعصي زوجها. لما تقدم ذكره. كانت المرأة التي تعصي زوجها لا ترفع صلاتها فوق رأسها، صلاتها لا ترفع فوق الرأس، وده حديث ثابت عن الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، وهو الذي نختم به. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اثنان لا ترفع صلاتهما، لا تجاوز صلاتهما رؤوسهما، يعني الصلاة لا تجاوز الرؤوس، لا ترفع فوق الرؤوس. عبد أبق من مواليه حتى يرجع، عبد هرب من المولى بتاعه وذهب بعيدا عنه، يبقى صلاته لا ترفع فوق رأسه. والشاهد هو ما سيأتي بعد ذلك: وامرأة عصت زوجها حتى ترجع، المرأة التي تعصي زوجها، وبخاصة إذا كان يعني سبب العصيان من الأشياء الهينة اللينة، كما نرى في دنيا الناس حينما نتدخل في الصلح بين الزوج والزوجة، فأحيانا أو في كثير من الأحيان نجد أن الأمر من الأمور السهلة اللينة اليسيرة، التي لو تجاوز الزوج شيئا عن عن حقه لمشت الأمور، ولو تجاوزت الزوجة وكانت مطيعة سمحة لتجاوزت الأمور. على كل حال النبي صلى الله عليه وسلم يخبر هنا أن المرأة التي تعصي زوجها لا ترفع صلاتها فوق رأسها حتى ترجع، وهذا تحذير لكل امرأة يعني تعصي الزوج. عليها أن ترضي زوجها ابتغاء وجه الله عز وجل، وتعلم أنها لها هذه المنازل التي عرفناها، أنها بمنزلة الصديق، أنها كالكنز الثمين، أنها من أسباب السعادة، أنها من أهل الجنة. كل هذه الأمور التي ذكرناها يعني تحث المرأة على تحمل زوجها، وكذلك على الرجل أن يتحمل زوجته. وهذا ما سوف نتحدث عنه بعد ذلك حينما نتحدث عن حقوق المرأة على زوجها. وفي النهاية نسأل الله الهداية، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد خلق الله ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، وإلى حلقة آتية إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.